اصلا بتشجع الزمالك عشان مش عارفه مين اللاعب، مش عارفه مين عشان ايه. انا اصلا انا عايزه اقول لك حاجه، انا كل اللي اعرفه عن اللعيبه ان هو يعني مش عايزه اقول لك ولا اعرف لعيبه ولا اللي هو مش هشجع اكيد الزمالك طول عمري كده عشان خاطر حد. لا يا جماعه انا بحب الزمالك فعلا عشان جمهوره، الجمهور اللي بلاقيه واقف بيعيط بجد. يعني انتوا اهلاويه بس يعني اكيد معترفين ان جمهور الزمالك جمهور وفي.